السلام عليكم. معكم سيمو، كرياتور ديال لاشين يوتيوب سيمو ويد كارز. لانتيغي ديال هاد لاشين هو فيغ لي ريفيو على كيلكو سوا لو تيب ديال الطوموبيل، سوا اي سي في، برلين، دو بورت، كاربيرون ديزل ولا اسانس. هذا شرف ليا انني نبدا لا كرياسيون ديال لاشين يوتيوب بهاد لو تيب ديال لي فيديو اللي غنبدا نصور. قبلوا عليا وان شاء الله نتمنى الكونتوني يعجبكم. نخليكم مع السينيماتيك باش نتعرفوا اكثر على هاد السياره. دونك هادي هي لا تيغوان اكزيكوتيف لا فول اوبشن ديال المغرب. الصراحه كاين فرق كبير بين هاد لا فيرسيون هادي والموديل اللي قبل منها، لا بالنسبه للانتيريور ولا ليكستيريور. بالنسبه لدابا ليكستيريور، هاد القدام جا الصراحه هائل، كتبان الطوموبيله سبورتيف، فيها هاد لي ليد. لو كالوندر جا واعر. هادي 4 سيلندر 2 لتر، فيها 150 شوفو. بالنسبه لا فينيت الضريبه 1500 درهم في العام. دونك كيف ما قلت فيها 150 شوفو. بالنسبه لا بويسونس فيسكال 8. الكوبل ماكسيموم 340، ومن 0 ل 100 كيلومتر باغ تديرها في 7.9 سكوند. بالنسبه لي جونت 18 بوس. الصراحه بوغ اون 4 4 هاد لي جونت هما اللي يليقوا بوغ البيست. وبالنسبه للمود ديال الاوف رود، بالنسبه لو توا اوفرون دوبل توا بانوراميك. بالنسبه للور جا بحال هاد الشكل هذا، فيها لي ليد تاع اللور. فورموشن ستادير 4 4. دونك غنشوفوا الفوليوم ديال الكوفر. فوالا الفوليوم ديال الكوفر، صراحه الفوليوم كبير.
بالنسبه للفومي ماشي دوريجين انا اللي زدتو ليها. لي بو ديشابمون جاو في هاد الجهه هادي. الصراحه الطوموبيل لا كولور نوار اون فوا كتزيد ليها الفومي كتعطي واحد الجماليه اكثر. دونك بالنسبه للانتيريور ديال لا فواتور هما لي سياج الكوير. كاينه بوزيسيون 1 بوزيسيون 2 بوزيسيون 3. السياج كيميموريزي لا بوزيسيون ديال الكوندكتور كيف بغا. دونك بالنسبه للانتيريور ديالها جا بهذا الشكل هذا. كيف ما كتشوفوا الفولون ملتي فونكسيون. كاينه هاد لا توش هادي ديال التليفون، هادي ديال الكوموند فوكال. هادو بالنسبه لا كوكبيت دابا نوريها لكم اللي هي هادي دابا ضافيه. هادي باش كدوز الموسيقى وهادي ترجع الموسيقى ولا بغيتي دوز لشي اذاعه واحده اخرى ديال لا راديو. وبالنسبه لهادو هاد لي توش اللي كاينين هنا ديال الريغولاتور ديال الفيتاس باش تحدد السرعه ديالك الا كنتي غادي في لوطوروت. وهادو ديال الفوليوم صافي. هادوك ديال الضو. بالنسبه الى لاحظتوا معايا جهه الباب والبيبان كاملين بربعه. كاينه واحد لاطوش ديال الكربون ها هي كتبان، وكاينه حتى حدا دايزه على الطابلو دو بور وليكرون دو بور ها هي. كاينه حتى في البيبان اللور صافي. بالنسبه لهادو ديال لي ريترو هادو ديال لي فيتر. انا الفيروياج ديال البيبان باش الفيروياج ديال لي فيتر باش حتى واحد ما يطلع ولا يهبط لك الجاج. بالنسبه لهنا كاين هما لي باليت بالموان هادي بالبلوس. وهادشي ديال السوي كلاص والسينيال. بالنسبه ليكرون دو بور جا بهذا الشكل هذا تبارك الله كبير. لا كليم بيزون احنا نخدمو ليكرون. هو بالنسبه للمنيو ديال الطوموبيل الراديو ميديا فيكول طوناليتي كليماتيزاسيون ايماج. هادي ديال الكار بلاي ريغلاج. فيها حتى المونيتور دو بيرفورمانس يعني فاش كنوريك على كار. هادي اوكين دوني ديسپونيبل. هنا فين كيطلع لك هذا ستاتيو ديال الفيكول. هنا فين كيطلع لك الا كان شي مشكل في الطوموبيل سوا لا بيرت بريسيون ديال لي بنو سوا الفيدونج خاصو يدار سوا شي حاجه في الفلتر. هنا اي مشكل كيطلع هنا ملي ما كاينه اوكين اونطري يعني غيان سينيالي. اش اخر كاين داك المونيتور مونيتور دو بيرفورمانس صراحه جا واعر حتى هو. دابا غادي ندويو على لا كوكبيت. تجي بهذا الشكل هذا كاين فيها بليزيور فونكسيوناليتي. كاين هاد لا دوني دو كوندويت هاي فيها ديوري دو تراجي دوبوي لو ديبار. كاين هاد لا ديوري ديال التراجي. هاد لي فيو كاينين بزاف. كاينه الكلاسيك كتجي بهذا الشكل هذا. كاين رابور فيتاس كيجي بهذا الشكل. كونسوماسيون اوتونومي اللي تنكون ندير في الطوموبيل. كاينه ليفيكاسيتي وكاين تو تيران هذا لو دوغري ديال البنو. انا فاش ندور على اليمين او تيطلع بالموان فاش ندور على اليسار او تيطلع بالبلوس. دونك هذا مكان بور لا كوكبيت. كاين هنا الاوديو كاين هنا التليفون وهنا ستاتيو دو فيكول. هنا بحال كي قلنا في ليكرون داكشي تيكون طالع هنا تيكون طالع هنايا. لا اي شي مشكل كاين في الطوموبيل كيطلع هنا. دونك لا كليم كيما قلنا سي اون كليم بيزون سوا كتخدم تاكتيل ولا مانيويلمون. هاي التاكتيل كتورك هنايا كتخدم شنو باغي دير. سينو هما كاين هادشي مانيويلمون. بالنسبه لنا كاينين دو بور يو اس بي سوا كتحط شي كلي سوا كدير التليفون ديالك يتشارجا. كاين لوكسيليير وكاينه لالوم سيغاريت. وهنا سي اون بوطا فيتاس دي اس جي 7 رابور فيها 7 ديال لي رابور.
هذا لو فران امان الكتريك. هاد اوتو هولد الا كنتي واقف في شي طلعه وما بغيتيش الطوموبيل ترجع بك اللور، ولا اصلا هي اوتوماتيك ما كترجعش اللور، ولكن هو كيعاون في بحال هكا في شي عقبات الا كنتي واقف، ولا كان لومبوتياج و لومبوتياج تيكون مع لي زومبوتياج تيكونوا طوال، تكون واقف في الفروج بلا ما تبقى مورك على الفران. اون فوا كتورك على هاد الاوتو هولد كتحيد رجليك على لو فران والطوموبيل كتبقى واقفه في بلاصتها واخا ما مركش على الفران، حيت الاوتو هولد هذا خدام. اون فوا تبي تزيد توركي على لاكسيليراتور وكتزيد الطوموبيل. عاوتاني تيكون شي ستوب ولا شي فو روج، عاوتاني كاين شي امبوتياج، اون فوا كتوقف كتحيد رجليك على الفران الطوموبيل كتبقى واقفه في بلاصتها. صافي. هنا كاين هذا ديال ستاسيونمون اوتوماتيك، وهذا ديال اللور. الا باغي ترجع اللور سوا باغي تبلاصي، انا نوريكم. يعني اون فوا درت مارش اريير هو تاكتيفا. دونك باغ ديفو كتخرج ليا هاد لا كام هادي، كاين فيها بليزيور اونغل. انا غنوريكم لي زونغل اللي فيها. كاين هذا الاول، كاين هذا ديال لي زوبجي، كاين هذا حتى هو من التحت. كاين هاد لونغل كيوريك من التحت، هذا مزيان، هذا حتى هو كيليق حتى هو بزاف. وكاين هاد الكاميرا هادي 180. بور المارش اريير الا كنتي راجع وما بانت لك شي حاجه ولا شي اوبستاكل كانوا ما شفتيش، فالطوموبيل كتوقف في ديك الساعه كتفراني اوتوماتيكمون بوحدها. جهه لو باساجي كاين هاد البلاصه هادي تيكون فيها الكيد بور ديال الطوموبيل اللي بتخبي فيها شي حاجه، وكاين هنا ليكتور سي دي مع لا كارت ميموار. وهنايا لا كودوار. هنايا الا بغيتي تحط لي ميغو ولا الصرف ديال الطوموبيل هادي كتسد. الا بغيتي تحط شي كاس ديال الماء ولا شي حاجه صافي هذا مكانو. كاين واحد كاين هاد الجيب هذا حتى هو هنايا. عاد كاين هذا اللي هنا. بالنسبه لي مود ديال الطوموبيل، كاين مود نورمال، مود سبور. هانتوما مود سبور كيطلع اوتوماتيكمون اس انديفيدويل، انت اللي كتحكم في الريغلاج هما كاع. وكاين مود ايكونوميك. فوالا كيف شفنا بور لي مود دو كوندويت. كاين مود سنو حتى هو بور لا نيج. كاين الاوف رود هو اللي دوينا عليه قبيله. فوالا لو اس بي كيتطفى، وسيفتي كار تبقى حتى 30 كيلومتر باغ اور. صافي. وهذا كيبقى لو ريغلاج ديال درايفين مود اوف رود انديفيدويل، انت اللي كتقاد الريغلاج ديالك تيبقى بيرسوناليزي. فوالا سي ان توا اوفرون او ميم طون بانوراميك. انا غادي غنزيد باش تشوفوا. سي ان دوبل توا بانوراميك بلوتو. ها هو صراحه تعطي واحد المنظر زوين. وها هو اللي بغيت نسدو. فوالا كيتسد. بالنسبه للور صراحه هادي خرجت كاع واحد، كانوا داروا واحد الكومباريزون اونتر لا تيغوان و لا ايفوك، لقاو في اللور لا تيغوان اي بلو سباسيوز من لا ايفوك. هانتوما انا جو في 1m88 وفوالا وانا اللي تنكون صايقينها سيتادير الكوسان مرجعو حتى اللور، واني الحمد لله واخد راحتي. هادي الا كنت باغي ناكل شي حاجه قاص اللور والطريق. صراحه مريحه الطوموبيل، هي فاميليال او ميم طون سبورتيف. دونك هنا كاينين دو سيبور، لا كاين بلوتو ان سيبور وهذا ديال 12 فولت. وهذا بالنسبه للوك ديال الطوموبيله بالليل. كيف ما كتشوفوا كاينين دوك لي لوميير دومبيونس في البيبان بربعه، وفي لو طوا بانوراميك. هنايا في البورت بيي. هذا بالنسبه للوغو اللي في الارض هذا موديفي.
ها هو الكار بلاي. بالنسبة ل 0 كديرها في 7.9 سكوند. بالنسبة للكونسوماسيون ديالها إلا كنتي مسافر شاد الطريق كتوصل ل 5-6%. بالنسبة إلا كنتي غادي في وسط لافيل كتطلع ل 8-9، بعض المرات كتهبط ل 7. الفيديو ديال اليوم سالا، تسناوني ان شاء الله في فيديو اخر بسيارة جديدة. ما تنساوش ديروا لايك وتابوناو لاشين، وابيانتو ان شاء الله.